درس اليوم أيها الأصدقاء إنه تخاطب بين خلايا الإكسل وما تحتويه من أحرف. إذا احتوت على حرف A بالإنجليزي تتلون بلون أخضر، وإذا احتوت على غير حرف يتلون بغير لون. نحن لدينا الحلقة كيس تقول إذا الخلية التي نقف عليها A لونها بلون ذات التدرج اللون أحمر الذي يأخذ رقم 4، والبي يلون بلون مغاير، والسي بلون مغاير، والدي بلون مغاير. تبدأ الحلقة، نلاحظ أنها تحدد الأي 5، والحلقة تقول أن الخلية المحددة إذا كانت قيمتها لا تساوي الفراغ فإذا أكمل البرمجة، إذا ساوت فراغ إنها تقف ولا تكمل وتنتهي البرمجة. وعندما نكمل البرمجة تتحسس بالإف التي تقول إذا الخلية التي أنا أقف عليها قيمتها تساوي رقم، فإذا كانت تساوي رقم نفذ المطلوب. نفذ المطلوب بأن يتلون المحتوى. نلاحظ أننا استخدمنا ويز لكي نكتب active interloyer أفضل من أن نكتبها في هذه المنطقة في كل مرحلة، لذلك وضعنا النقطة التي هي تابعة للويز. أما السلكت كيس تقول أن الخلية المحددة إذا كانت تحتوي على أي لون ليها بالتدرج الذي لونه أحمر، الذي رقمه أحمر. وبذلك عندما ينتهي من الخلية المحددة ينتقل إلى الخلية السفلية التي هي بعدها وبعدها وبعدها، وبذلك نحصل على كل الخلايا التي تتلون بالأحرف التي نحن نعرفها. وإذا كان يوجد حرف لم يكن موجودا فإنها لا تتلون أو لا تلونه. نلاحظ الآن، فإذا هذا الحرف لم يتلون لأنه أولا الحرف العربية، أو إذا حببنا أن نكتب حرف ليس مدرج بالحلقة أيضا لا يتلون. انتهينا اليوم من البرمجة، نلقاكم غدا إن شاء الله.